السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نخدم معكم لا سوبارتي بتيت بي، غادي نشوفوا فيها لا ترانسفورماسيون لومو تيسي. دونك في لا فيديو اللي فات شفت معكم لا ترانسلاسيون. ابري درت معكم هاد لابليكاسيون هاد لي زيرسيس هذاك اليوم حاولوا تخدموه بوحدكم، ودابا غنحاول نخدم معكم لا ديفينيسيون تاع لوموتيسي. غنديروا هاد لا ديفينيسيون، غندير معكم هنا كيفاش الا قال لك ديتيرميني ليكريتور كومبلكس تاع لوموتيسي كيفاش خصك تلقاها، هو غادير هادشي. ومن بعد ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي، وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم لا ترانسفورماسيون الاخراني اللي عندكم هو لا روتاسيون. مزيان. دونك هنا عطاونا سوا اوميغا 1 بوين دو بلان، وعطاونا لامدا ابارتير ل ار ايطوال. قالوا لنا لوموتيسي دو سونتر اوميغا اي دو رابور لامدا. دونك اول حاجه لوموتيسي عنده جوج تاع الحوايج، كيتميز بجوج تاع الحوايج، عنده سونتر وعنده الرابور كيكون ان ريال نون نول. هو شنو هاد لوموتيسي دو سونتر اوميغا اي دو رابور لامدا؟ هو لا ترانسفورماسيون دو بلان qui est associé à tout point n l'unique point m prime tel que. بمعنى آخر غنقولوا بأن m prime راه هي لوموتيسي تاع شنو؟ تاع البوان m فوقاش سي اي سولمون سي. غنقولوا بأن m prime هي ليماج تاع البوان m بار لوموتيسي h دو سونتر اوميغا اي دو رابور لامدا فوقاش إلا كانت اوميغا الفيكتور اوميغا ام بريم يتيغال لامدا الرابور اوميغا ام. هذا هو الديفينيسيون تاع لوموتيسي. باش تفهموا معايا شويه لوموتيسي دوس هنايا خدينا لوموتيسي اش دوس سونتر او، وخدينا هنا الرابور يبدا يفاريي. الرابور هو كا مزيان، غنبداو نغيرو في داك الرابور. دونك هنا شنو كتمثل سي بريم؟ سي بريم هي ليماج تاع سي بار لوموتيسي اش دو سونتر او اي دو رابور. هنا كا كيساوي 1.3. مزيان. عاوتاني هنا شنو كتمثل دي بريم؟ هي ليماج تاع دي بار لوموتيسي اش دو سونتر او، هذا هو السونتر هو او، وخدينا هنا الرابور هو لامدا. وبالنسبه لعاوتاني لا بريم و بي بريم. مزيان. شوفوا معايا ملي غنغير هاد الرابور هذا اش غيوقع. دابا هاد الرابور خديناه هنايا من شتي ملي غنبدا نغير الرابور هنا شحال كيساوي دابا الرابور؟ 1.5 1.6 1.8 وغيبقى غادي. شوفوا معايا ملي غنوصل الرابور هو لامدا، ملي غنوصل ودي الرابور كا هو واحد. اش كتلاحظوا هنايا؟ بان ليماج تاع سي هي ليماج تاع سي هي السي نيت. ليش؟ لان هنا السي بريم راها منطبقه مع سي. دونك ملي كناخذوا لوموتيسي كناخذوا الرابور تاعو هو واحد، اش كيوقع؟ ليماج تاع اي بوين كتكون هي النيت. دونك ليماج تاع هاد الفيغور كامل هو النيت، غيبقى هو النيت. معنى اخر ملي كيكون الرابور هو واحد ما كندير والو، ما كان ليماج تاع اي بوين كتبقى هي النيت ما كتغيرش. شوفوا ملي غيوصل الرابور هو زيرو، غناخد دابا الرابور هو زيرو. دونك ملي كيكون الرابور هو زيرو ليماج تاع اي بوين، شوفوا ليماج تاع السي فين ولاو. دونك ليماج تاع اي بوين هو شنو؟ هو داك السونتر. وشوفوا ملي غيولي رابور نيجاتيف اش غيوقع؟ مزيان. دابا هنا درت معكم لوموتيسي تاع واحد الفيغور. دابا غندوزو لوموتيسي تاع ليماج. دونك خدينا هاد الطياره هادي، خدينا 3 تاع لي بوين، خدينا هاد البوين هادي وهادي وهادي. شوفوا معايا ملي غنغير داك الرابور. دونك الا كان الرابور هو ناقص 0.8 شوفوا معايا اش كيوقع. ليماج تاع هاد البوين كتولي هي هاد
هي هذه اللي كاينه هنا. او ليماج تاع هاد البوان، هاد البوان اللي كاين هنا فين هي هنا؟ هي هاد. او ليماج تاع هاد البوان راه هي هادي كاينه في شي بلاصه هنا. شوفوا ملي غناخذ الرابور هو واحد. ماشي زكا هادشي مزيان. دونك ملي خديت الرابور هو واحد، ليماج تاع هاد ليماج كامله، ليماج تاع هاد ليماج تاع الطياره هادي شنو هي النيت. ولكن غير غنغير الرابور شويه لقدام، اش كتولي تزيد لقدام. ولكن ملي كيكون الرابور نيجاتيف ردو ديك التياره بحال كتقلب. نتمنى من هاد لا فيديو دي تكونوا فهمتوا شويه شنو هو لوموتيسي. دابا غنمشي ندوز لهاد لابليكاسيون هاد. دونك في هاد لابليكاسيون عطاونا سوا اش لوموتيسي دو سونتر اوميغا، عطاونا لا فيكس تاع اوميغا، و عطاونا الرابور هو موازن سور دو. مزيان. شنو هي لا بروميير كيستيون؟ La première question هي déterminer l'écriture complexe de l'homoticie H. باش تحدد هاد l'écriture اش غدير؟ غدير هادشي اللي مكتوب هنايا. دونك déterminons غتكتب هنا، غتكتب هادشي اللي مكتوب هنايا. Déterminons l'écriture complexe de l'homoticie H dans centre oméga. دونك البوان اوميغا غادي يكون خدينا لا فيكس تاعها هو بتيت اوميغا صغيره، وعندنا الرابور هو اوميغا غيكون ان ريال نون نول. مزيان. في هذه الحاله عطاونا هو موان 1 سور 2 في هاد لابليكاسيون هادي. هاي مزيان. دونك غتاخد هنا غدير مع دير ليهم هادشي سوا ام خدينا سوا ام واحد البوان كيلكونك من لو بلون، خدينا لا فيكس تاعها هو بتيت زد. مزيان. اي ام بريم ناخدو لا فيكس تاعها هو زد بريم بتيت زد بريم. اشنو كتمثل هاد ام بريم بالنسبه لهاد ام؟ هي ليماج تاع ام بار لوموتيسي هاد اش هذا. مزيان. دونك قلنا لوموتيسي تاع ام هو ام بريم. اش كاين هادشي؟ هادي هي لا ديفينيسيون. لا هادي هي لا ديفينيسيون فيكتوريال. مزيان. دابا شنو عندي هنا؟ عندي جوج تاع لي فيكتوريال. عندي هنا جوج تاع لي فيكتور متساويين. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان لا فيكس تاعهم غادي يبقى متساويين. درنا هادشي بالنسبه في البارتي الاولانيه. الا عندك جوج تاع لي فيكتور متساويين، ها هي الفيكتور الاولاني الفيكتور الثاني. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان لي زافيكس تاعهم حتى هما غيكونوا متساويين. كردوا معايا البال هنا. عافاكم راه نسيت واحد لامدا هنايا. راه نسيت واحد لامدا هنا. نسيت واحد لامدا هنا راه ما درتهاش. هادي مزيان. سي سولمونس. نكمل دابا. اشنو هو لا فيكس تاع هاد الفيكتور؟ هو لا فيكس تاع ليكستريميتي مو لا فيكس تاع لوريجين. من اخر هي زد بريم موا اشنو هي زد بريم؟ هي لا فيكس تاع ام بريم. وشنو هو لا فيكس تاع اوميغا؟ راه هو بتيس دبليو ولا اوميغا صغير. هنا لا فيكس تاع غيال فوا شي فيكتور، داك الغيال كيبقى كنخرجوه لبرا فوا لا فيكس تاع الفيكتور. شنو هو لا فيكس تاع هاد الفيكتور هادي؟ هو لا فيكس تاع ام ولا فيكس تاع دبليو تاع اوميغا. هي زد موا اوميغا صغيره ولا دبليو. غنحاول نلقى زد بريم. دونك زد بريم هاد مو اوميغا تمشي لهاد الجهه غتولي بلس اوميغا، ها هي بلس لامدا فاكتور تاع زد موا اوميغا. هاد لي كريتير اللي لقينا دابا هنايا هادي اش كنسميوها؟ شنو قالوا لنا في لا كيسيون؟ ديتيرميني لي كريتير كومبلكس. هذه هي لي كريتير كومبلكس تاع لوموتيسي اش. في هذه الحاله لي
دونك انا اش غندير هنا نزيد نكمل. دونك زد بريم يتيكال شنو؟ دابا غنمشي نرومبلاسي ديك اوميغا. عطاونا اوميغا، شنو هي اوميغا في هذه الحاله؟ هي موان 2 بلس اي، هي موان 2 بلس اي. اشنا هي لامدا؟ هي موان 1 سور 2، موان 1 سور 2 لو تو فاكتور تاع زد موان اوميغا. شنو هي اوميغا؟ هي موان 2 بلس اي. شنو عندي هنا؟ موان اوميغا. دونك هنا خصني ندير واحد البارونتيز، موان اوميغا. غنعوض دابا اوميغا هي موان 2، كاين واحد الموا هنا، موان 2 بلس اي. دوك غنلقى الموا مع الموا غتعطينا بلس 2 و موان اي غادي تعطينا هي موان اي. دابا هاد الكتابه اش كنسميوها؟ نرجع لنا كنسميوها هاد لا غولاسيون هادي، هاد العلاقه كنسميوها ليكريتور كومبلكس تاع لومونتي سي اش دو سونتر اوميغا دا فيكس بتيت اوميغا اي دو رابور لامدا. دونك احنا جاوبنا على لا كيسيون الاولانيه. ندوز معكم دابا لا كيسيون الثانيه. شنو قالوا لنا في لا كيسيون الثاني؟ ديتيرميني، واخا نرجع بعدا. دابا في هاد لا غولاسيون هاد زد بريم شنو كتمثل؟ الا قال لك ديتيرميني غتعاود ليهم هادشي، غتبدا من هنا اوننا وغتبدا توصل. الا قال لك في لا كيسيون ديتيرميني، الا قال لك دوني خصك تكون حافظ هادي، عطيها ليهم نيشان. دابا شنو كتمثل هاد زد بريم؟ هي لا فيكس تاع ليماج. هاد دوبل شنو كتمثل؟ هي لا فيكس تاع السونتر تاع لوموسيتي. وشنو كتمثل لامدا؟ هو الرابور. وشنو كتمثل هاد زد؟ هو لا فيكس تاع البوان اللي درنا ليها ليماج، ماشي ليماج. مزيان. دوكا واش قالوا لنا في لا كيسيون؟ ديتيرميني لا فيكس دو بوان كا ليماج دو بوان ان بار لوموسيتي اش. دونك اول حاجه شنو عندنا؟ اوننا ليماج تاع شنو؟ تاع ان هي كا. اش كيعني هادشي؟ غنمشي نابليكي هاد. دابا راه فايت عوضت، غنمشي غير هنايا. هنا شنو كتمثل زد بريم؟ زد بريم هو لا فيكس تاع البوا تاع ليماج. شنو هي ليماج عندي في هذه الحاله؟ هي كا، غنسميه بتيت كا. هنا غندير من بعد افيك، غناخذ الكا لا فيكس تاعه هو بتيت كا. مزيان. دونك كا ايتيكال شنو؟ ايتيكال موان 2 بلس اي معجبنيش هادشي. نورمالمون خصني نكتب هادي قدام هنايا ماشي مشكل. هي شنو؟ موان 2 بلس اي. هادشي انا باش ما نعرفش شكون معايا. موان 1 سور 2. اشنو كتمثل هنا زد؟ شنو كتمثل هنا زد؟ هي لا فيكس تاع البوا اللي درنا ليها ليماج اللي هي انا عندي في هذه الحاله. اشنو هو لا فيكس تاع ان؟ راه معطي في لابليكاسيون. بلس 2 موان اي. انا خدمت هنا بهاد كا، راه عرفت لكم شنو هي بتيت كا. خديت بتيت كا هي لا فيكس تاع البوان كا. دونك اول حاجه نمشي نسامبليفي هادشي، عاد نديفلوبيو ديك موان 1 سور 2. دونك هنايا غنحاول نرجع لي دينوميناتور كومان، غتعطينا هي 4 سور 2. 4 موان 3 هي 1 سور 2.
وهنا موان 2 زي موان اي هي موان 3 اي. هنا غتعطينا موان 1 سور 4 وهنا الموان مع الموان غتعطينا بلوس 3 سور 2 اي. مزيان عاوتاني هنا غنرجع الدينوميناتور كوما غنرجع هنايا باش غنرجع الدينوميناتور هو 4. هاد موان 2 غتعطينا هي شحال؟ هي 8 سور 2. بمعنى اخر تعطينا موان 8 لا موان 8 سور 4. غنجمع موان 2 مع موان 1 سور 4 غنرجع الدينوميناتور كوما هو 4 دونك غتعطينا موان 8 سور 4. موان 8 موان 1 هي موان 9. وهنا عاوتاني هاد اي غنجمع اي من اخر عندي 1 فوا اي بلس 3 سور 2 اي غنرجع الدينوميناتور عطاتنا 2 سور 2 2 بلس 3 هي 5 سور 2. مزيان نقدر نكتب هنا دونك لا فيكس تاع البوان كا هو سميتو انا بتيت كا اللي كيساوي موان 9 سور 4 بلس 5 سور 2. مزيان نحاول نمشي معاكم دابا لا troisième question. قالوا لنا déterminer la fixe du point E dans l'image par l'homothétie H et le point F. بمعنى آخر قلنا l'image تاع E بار هاد لوموتيسي اش هو اف. مزيان غنكتب هنا سي نورمالمون خصني نكتبها هنايا كنكتبها هنا لقدام غير باش يبقى لي لاسباس فين نكتب. مزيان اش غندير هنا غنرجع عاوتاني لهاد ليكريتور اللي لقينا قبيله غنرجع لهاد ليكريتور هادي دابا شنو هي زد بريم عندي في هاد الحاله؟ شنو هي زد بريم؟ هي لا فيكس تاع ليماج سميتها هنا اف. غنمشي هنا ناخذ البوان اف غناخذ ليماج لا فيكس تاعها هو بتيت اف دونك عطينا بتيت اف اتيكال موان 2 بلس اي ها هي موان 1 سور 2 الا عقلت عليها هي هاديك ها لو تو فاكتور تاع شنو؟ تاع زاد ياك. هنا شنو قلنا لكم كتمثل هاد زاد هادي؟ هاد زاد هو لا فيكس تاع البوان اللي درت ليها ليماج. شنو هي البوان اللي درت ليها ليماج في هاد الحاله؟ هي او. راه عطاونا ولاش غندير عاوتاني هناك دابا علاش كنقلب على او غندير عاوتاني ناخذ ديك او غناخذ لا فيكس تاعها هو بتيت او ها هي او ها بلس 2 موان اي بلس 2 موان اي. دابا علاش كنقلب انا كنقلب على او حيت قالوا لنا في لا كيسيون ديتيرميني لا فيكس دو بوين او. هاد الاف نقدر نعوضها راه عطاونا شحال كتساوي. شنو هو لا فيكس تاع اف؟ هو هذا هو 1 موان 3 زي. نحاول نديفلوبي بهذا موان 1 سور 2 دونك عطاتنا موان 1 سور 2 او. هنا موان 1 سور 2 فوا 2 غنختزلو غتبقى لنا هي موان 1 وغتبقى لنا الموان مع هي بلس 1 سور 2 اي. مزيان دونك هنايا غنخلي ولا نجيب هادي لهنا هاد موان 1 سور 2 او غنجيبها لهاد دونك عطاتنا 1 سور 2 او ايكال شنو ندي كلشي لهاد الشيء دونك عطاتينا موان 2 موان 1 هي موان 3 هنا بلس اي بلس 1 سور 2 اي غنوحدو المقام هنايا غتعطينا هي 2 سور 2 اللي هي بلس 3 سور 2 اي. مزيان وغندي هادشي اللي غتعطينا موان 1 بلس 3 زي. مزيان موان 3 موان 1 هي موان 4. هنا عاوتاني غنرجع الدينوميناتور كوما هاد 3 غادي نرجعها هي 6 سور 2 6 بلس 3 هي بلس 9 سور 2 اي. انا كنقلب على لافيكس تاع البوان
او اللي هو خديتو انا سميتو هنا بتيت او. دونك هاد الدو غتعطينا ملي غتمشي هنا عندني سور دو، هاد الدو ملي غتمشي غتولي برودوي، دونك غتعطينا موان 8. وملي غتولي هنا برودوي غادي نختزلو بها، غتعطينا بلس 9. الوغ لا فيكس تاع البوان او اللي انا هنا في هاد الحاله سميتو بتيتو شحال كيساوي؟ هي موان 8 بلس 9. مزيان، نتمنى هادشي يكون واضح لكم. دابا غنحاول ندوز معكم لا كاتريام كيستيون. هاد لا كيستيون هادي غنحاول نجاوب عليها اون جينيرال. تبعوا معايا شنو غندير. قالوا لنا مونطري كو لو كوادريلاتير او كا اف ان est un trapèze. مزيان. قلنا مناش غنبدا، غنمشي نشوف اشنو هما لي بوان اللي كاينين هنا. كاينه او او كا وكاينه اف او ان. دابا شنو كتمثل كا بالنسبه لان؟ عندنا ليماج تاع ان هي البوان كا. مزيان، اش كيعني هادشي؟ كيعني بان اوميغا كا اتقال شنو؟ لامدا الرابور اوميغا ان. مزيان، غناخد لافيكس تاع كا هو بتيت كا. دونك بتيت كا غنرجع نابليكي هادي. فين هو هادشي؟ نستعمل هادي. شنو كتمثل هنا؟ زاد بريم هو لافيكس تاع ليماج. لافيكس تاع هاد ليماج في هاد الحاله ليماج هي كا، دونك هي بتيت كا موا اوميغا يتقال شنو؟ لامدا لو تو فاكتور تاع. غناخد لافيكس تاع ان غنسميه بتيتان. بتيتان موا اوميغا. مزيان، غنحاول نديفلوبي بهاد كا. نخلي هادشي كيما هو، ندوز للاخرى باش يبان ليا شنو خصني ندير. يا اوننا دابا هنا شنو هما لي بوان اللي كاينين هنا؟ ان وكا. شنو باقي خصنا؟ خصنا او اف. اشنو كتمثل هنا او؟ ولا ليماج تاع او راه هي اف. قلنا ليماج تاع او هي اف. اش كاين هادشي؟ كيعني بان اوميغا اف كتساوي لامدا اوميغا او. ملي غندوز لي زافيكس معنى اخر، ملي غنعاود نطبق هادشي، ملي غندوز لي زافيكس اش غنلقى بان بتيت اف. اش كنقصد هنا بتيت اف؟ هي لافيكس تاع البوان اف موا اوميغا، حيت هو لافيكس تاع هاد الاوميغا يتقال لامدا لو تو فاكتور تاع شنو؟ تاع او. اش كنقصد هنا باو؟ هو لافيكس تاع البوان او موا اوميغا. مزيان، دونك لقيت هادو. شي حاجه مشتركه بين هادشي وهادي، كاينه لامدا وكاينه هاد اوميغا. هادي غنسميها واحد وهادي غنسميها جوج. مزيان، غنمشي نكمل على ديك الواحد. دونك غتعطينا بان كا موا اوميغا بتيت كا يتقال غادي نديفلوبي بهاد كا. تعطينا هي كا ان موا لامدا اوميغا. غنحاول نجبد شحال كتساوي اوميغا. دونك غتعطينا كا موا لامدا ان. غنرجع الاوميغا لهاد الجي وغادي نفاكتوريزي باوميغا. تعطينا هي ان موا لامدا.
مزيان. نمشي للثاني، هاد شوف هي شنو غادي تعطينا. دونك غتعطينا هي اف موا اوميغا تيغال لامدا او موا لامدا اوميغا. نحاول نجبد كيما درت هنايا، نحاول هاد موا اوميغا نديها لهاد الجهه. دونك غتعطينا اف، هاد لامدا او غنرجع لهاد الجهه تعطينا موا لامدا او، وهاد اوميغا غندير لهاد الجهه غنفاكتوريزي بها غتعطينا هي ان موا لامدا. من هادي وهادي خا في الحقيقة هادي راه هادا هما واحد. دونك نسمي هنا مزيان. غادي نلقاو بان اون تروف كو شوفوا هادي راه هي هادي مزيان. دونك هادو غيكونوا متساويين. دونك غنلقى بان بتيت كا موا لامدا ان يتيغال شنو؟ يتيغال بتيت اف موا لامدا او. مزيان. غنحاول نجمع هادو اللي فيهم لامدا في جهه وحده. دونك غتعطينا هي كا موان بتيت اف، هاد الاف غنديها لهاد الجهه، وهاد لامدا موا لامدا ان غنديها لهاد الجهه وغادي نفاكتوريزي بلامدا. غتعطينا هي ان موا او. مزيان. دونك غنلقى بان بتيت كا موان بتيت اف على ان موا او ايكالا لامدا. وما تنساوش لامدا راه ايكالا موان 1 سور 2 وهاد الشيء راه ابارتينا ار. مزيان. دونك هاد الكوسيون هذا اللي هو كوسيون كومبلكس ابارتيان لار. مزيان. غنمشي معكم لواحد البروبريتي من البارتي الاولى. واخا كيفاش غندير هادشي؟ شوفوا هاد لا بروبوزيسيون اش كتقول لي هاد، بان الا كان دي موان سي على بي موان ا ابارتينا ار، من هاد دي موان سي شنو كتمثل بعدا هنا؟ دي شنو كتمثل؟ دي هي لا فيكس تاع البوين دي، وشنو كتمثل بتيت سي هو لا فيكس تاع سي. دونك سي دي ولا دي سي غادي يكون باراليل مع لي زافيكس تاع هاد لي نومبر هذا اللي هو ا بي ولا بي ا بحال. دونك اش غنقول هنايا؟ ما عندي سي سولمون سي. دونك غنقول هنايا بان شنو؟ بان كا اف دابا هادو لي زافيكس هنا غندوز لي بوين، هذا راه غيكون باراليل مع شنو؟ مع ان او. علاش؟ لان هاد الكوسيون ابارتينا ار دابري هاد لا بروبوزيسيون هادي. شنو عندنا؟ دي سي. غير هنا ما غاديش ندير دي صغيره و سي صغيره، هنا راه دي صغيره و سي صغيره هما لي زافيكس. خصني نقول هنا ملي نكون كندوي على لي دروات خصني نحط مالي بوين. دونك دي سي غادي يكون باراليل مع لي زافيكس تاع هنا بي و ا اللي هو لا دروات ا بي. دونك هنايا غنقول بان لا دروات كا اف، لا دروات درت هنا لي بارونتيز، غيكون باراليل مع ان او. مزيان. دونك غندير هنا جوج تاع لي دروات كي سون باراليل. ندير في المثال هنا او وغنحط هنا ان، دوكا هو لا دروات كا اف باراليل مع ان او. مزيان. دوكا اش غنقول على هاد الكوادريلاتير هذا؟ دونك او كا اف ان راه هي تنتخابيز. علاش؟ لان هاد
هاد لي باز هادو سون باراليل. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.